تقريبا في سنة 2024 أكثر من مليار دولار تصدير غير في شعبة المواد البناء، les intrants يعني les intrants المهمين البيطون والحديد le ciment الإسمنت والحديد تقريبا أكثر من 800 مليون دولار، بالسيراميك وبالمواد الأخرى لحقنا أكثر من مليار دولار من تصدير. نعمل أنه في السنوات القادمة تكون أكثر القيمة، في سنة 25 أكثر. راح يكون فيه لقاء مع المستثمرين ولا المنتجين تاع المواد، كل مواد البناء، نضع ورقة الطريق ونضع هدف يعني مع بعضنا أنه في نهاية 25 تكون شعبة السيراميك وتكون شعبة تاع المواد البناء يعني في المراتب الأولى في التصدير، اللي تقوم بعملية التصدير. الجديد اللي شفناه ثاني في Batimatec أنه هذه السنة فيه مشاركة روسيا ومشاركة الهند، 320 مشارك أجنبي، 15 بلد أجنبي، تقريبا 420 مشارك وطني، يعني الرقم تقريبا وصلنا ليه 850 مشارك. فيه ارتفاع بالنسبة للسنة الماضية تقريبا من 26 أو 30 مشارك بالنسبة للسنة الماضية. كل سنة فيه جديد، كل سنة فيه مشاركين أكثر اللي تحب تعرض المنتوجات نتاعها.